البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال ان شاء الله. شخباركم؟ شخبار عائلتكم وليداتكم؟ كلشي لاباس؟ سمحوا لي غبرت عليكم شويه، ولكن كنت عيانه شويه، وكما كتعرفوا مع لي دوفوار ديال الادم ما كاينش الوقت، ويلا تحت الفرصه باش ندير لكم فيديو جديد. اليوم فيديو مختلف ان شاء الله اللي غادي يعجبكم. بطبيعه الحال حنا العيالات كيعجبونا داكشي ديال الماعن وديال الديكورات ديال الدار. كاين واحد الهميزه هنا في قنيطره، يلاه حل واحد المحل زوين سميتو محل تخفيضات اسطنبول. تيبيع داكشي ديال 5 دراهم، وعنده حوايج اخرين من غير 5 دراهم. محل كبير عجبني بزاف، فيه كاع داكشي اللي تحتاجو. بقاو معايا باش نوريكم فين جا ونصوروا لكم من الداخل، وكما عجبني انا ضروري غادي يعجبكم. بقاو معايا ما تمشيو فين. البنات كما كتعرفوا هذه هي الرون بوين ديال بريكوما والطلعه ديال المحكمه. راه هي بريكوما اللي هي ها الرون بوين. هنا لا ميزون اودي، هنا بوالور، وهنا محمد الخامس. غتدخلوا مع البوالور تبقاو غادي نيشان. المحل غيبقى لي يديكم اليسار. ها حنا قربنا المحل، هو هذا هو البوالور اللي هي كاينه صال دي فيت ديال دار عبله، راه كتبان لكم تما كرونا. هنا كافي لا بوزا، راه هي جات في الكوان، كدوروا من هنايا كما كتشوفوا. هذا هو المحل، هو هذا البنات كما قلت لكم. هذا هو المحل، وداك جا في البوالور باين ما غتشوفوش. عنده هاد لي شاريو ديال الخضره، هادو لي تيغوار دو رونجمون. هنا عنده داكشي ديال البلاستيك ديال الرونجمون. هنا كريسيات ديال الدراي الصغار. هنا لي شاريو، هاد لي بوط ديال الدراي الصغار كينفعو زوينين، كنت مجرباهم الادام. دايرين هنا لونتي باكتيريان. هنا عندهم داكشي ديال الشاركوتري، الزبده. نبدا لكم بهاد الجهه هي الاولى. محل كبير تبارك الله فيه، بارك الله فيه كاع داكشي اللي كتحتاجو بثمن مناسب. هنا لي بسكوي، غاديو عند السيد اللي في المحل الله يعمرها دار، كيتعامل مزيان. هنا الشوكولا، هنا كاين هاد الشوكولا ديال ميلكا حتى هي زوينه، ها هي كدير 63 درهم، زوينه. عنده هنا نوتيلا الكبيره والصغيره. هنا المايونيز، بالنسبه للناس العشاق الحار هاد الصوص زوينه كتعجبني انا. بالنسبه اللي كيبغي حاره وزوينه. هادشي ديال الكونسيرف. عنده لي برودوي ديال لاسبان ديال ليطالي. هادو زوينين حتى هما. ديال لي طاف ولا لا كريم برويلي كيديروا 30 درهم 4. هذا ديال الرونجمون ديال الروج ا ليفر كيدير 8 دراهم، زوين. هنا كاين هادو 13 درهم. هاد الطويجنات اللي فيهم 4 بالسيبور
هنا داكشي ديال البورسلين. هنا داكشي ديال البلاستيك. هنا كاين هادو زوينين، غناخد وحده الادم يديروا فيهم ستيلو الكرايون يحطوهم فوق البيرو ديالهم، زوينين. هادي النورهان، نشوف لا لقيت ليه بنتين اللي يجي لي مع البيرو. كاينه لا تروس فيها عامره، فيها كلشي. بالنسبه لهذه كدير 15 درهم، زوينين. فيها هاد لي دو تيغوار هنايا، وفيها هاد الكاسه. هنا لي كويير هادو ديال بابي جينيك، هما هادوك اللي قلت لكم عامرين. هما وحدين اخرين. لي كوش هنا فين كيديروا بابي الومنيوم. هنا مرايا كوكو. هنا هاد لي بواط، هذا ديال الوليدات الصغار. كاين عنده حتى هادو ديال الغونجمون اللي كيجيو ما بين الثلاجه والحيط، ولا عندكم شي بلاصه اللي تقدكم فيها هادي، تيكون فيها 3 نيفو. كاين هادي تا هما زوينين. كاين هنايا داكشي ديال البلاستيك، لي بواط ديال الدراري الصغار، القريعات. لي بواط كيديروا 13 درهم. كاين هذا الشكل. كاين هاد لي زونسومبل ديال الطواليت. كاين هاد الكويسات، لي باك ديال الوليدات الصغار، فيهم بارفان، فيهم نونورس. هنا كاينين قريعات ديال الدراري الصغار ديال الزاج. نحل لكم تشوفوا شي وحده. كيديروا 13 درهم. هنا لي بواط ديال البلاستيك كيديروا فيهم لي بات ولا الحماص، القطنيات، الدقيق. هنا كله بلاستيك. هنا عنده هاد القريعات الصغار، كاين اللي كيدير فيهم الزيت، كل واحد وشنو كيدير فيهم. فيهم هاد الرابيني هنا. هنا لي كوش ديال الكبار وديال الصغار، كيلوط. عنده حتى الماكله ديال المشيشات. بابي كويزين، لي برودوي.
هنا البنات حيدت لكم الصوت، حيت المحل كندير الموسيقى، حيدت الصوت على قبل الكوبي رايت. بالنسبه هذا الرونجمون ديال الثلاجه كتخشيو في لي زيتاجير، كيجي زوين وكتنظم لكم الثلاجه وكتولي الثلاجه كتبان زوينه وكلشي فيها منظم. هادو الشبيكات اللي كيداروا في لافابو تغسلوا فيهم شي حاجه وتخليوها تسقطر في لافابو، زوينين حتى هما. بالنسبه لهاد المنظمات ولاو بزاف وكينفعوا في الصراحه، كيقادوا لينا كلشي وكيخليو لنا كلشي باين زوين ومنظم. بالنسبه لهنايا القرائي ديال البلاستيك كاين فيهم الكبار والصغار، كيديروا 15 درهم. هاد لي بواط حتى هما زوينين، بواطه وفيها 4 ديال لي بواط صغار، يمكن لكم ديروا فيهم الزبده، الكونفيتور، الزيتون، ولا ديروا فيهم الفخويساك، تيجيو زوينين وكينفعوا. فيهم اللوينات، داكشي ديال البلاستيك كله كاين هنا. كما قلت لكم اي حاجه تخصكم تقدروا تلقاوها في هذا المحل، عوض ما تدوروا بزاف البلايص باش تقضيو الشغل ديالكم، تقضيو كلشي في محل واحد. هادو تا هما رونجمون ديال برودوي دو ميناج، اجيو معايا مازال كاين ما يتشاف. هاد لاطاي كبر من الاخرين اللي وريتكم، حتى هما زوينين. هادو فيهم تما 4، فيهم اللوينات. هادو يمكن لكم ديروهم حتى في صال دو بان، ديروا فيهم كوطون ديسك، لي كوطون، لي تيج، كوطون تيج، اي حاجه كتخبى ديوها في ديك البواطه وتخشيوها في الحمام، زوينين. فيهم الموف، البلون، الباج، كينفعوا في الصراحه. بالنسبه هنا كاين لي طابل ديال الوليدات الصغار غزالين و فيكس، ماشي شي وحدين اللي خفاف دغيا يتهرسوا. ديروا لهم كريسيات صغار تحطوهم ليهم في لاشومبر ديالهم. وبالنسبه لي طابل زوينين باش عجبوني، ايديكاتيف، فيهم لي شيفر ولي زالفابي وميم طون ينفعوهم. هنا لي بابي بان، كاين ديال هيلو كيتي، كاين ديال لي مينيون، كاين بزاف ديال لي موتيف، يمكن فيهم شي 5 متر، زوينين. كاين لو شوا. هنايا هاد الباني ولا الرونجمون كيديروا فيه الخضره ولا الدسر، ميم كيديروا حتى في الحمام، كيديروا فيه لي سيرفييت، بابي جينيك، كاع داكشي اللي تقدر تحتاجيه تخبيه تما تنظمي بيه الحمام. هنا لي طابي ديال الباب، لي طابي ديال الكوزينه حتى هما كاين فيهم مشكيلات. كاين هادو اللي كلكم كتعرفوهم، كيلصقوا، يمكن لكم ديروهم في البالكون ولا في الكوزينه. فيهم اللوينات، فيهم جوج من هاد القياس كيديروا 30 درهم، راه متواجدين بزاف دابا، كينفعوا في الصراحه وكتبدلي بهم المنظر. هادوك لي طابي ديال الكوزينه. هنا هاد البانيو اللي كيتجمع زوين في الصراحه، ما كيشدش ليسباس، غير كتساليو بيه كتجمعوه وتردوه للبلاكار، ما يبقاش شاد لكم بلاصه. هنا كاين لي بان دوش او لي جيل دوش، هذا كيدير 26 درهم، فيه 600 ملي، فيه جوج ديال الشكالات. كاين بزاف البنات، بزاف ديال الموديلات. هنا هاد لي بواط يمكن لكم ديروا فيهم لي شوسور ولا، وكيتنفسوا كيما يتنفسوا، ما يغملوش ليكم، ما تخافوش ليهم لا يغملوا. هنا البرودوي دو ميناج،
هادو لي جيل دوش تا هما. هنا البنات زوينين هاد القريعات. بالنسبه للكوزينه كنبغيو اللوينات يكونوا زوينين، كيفتحوا لينا الشهيه، كيطلعوا المورال في الكوزينه، في الغوز. ديما نديرو شي حاجه في الكوزينه اللي تبهج الكوزينه، طلع لينا المورال. زوينين حتى هما، براتيك. كاينين لتحت الكويسات. هنا القراعي، هنا لي بواط ديال الزاج، لي تيرموس صغار بالنسبه للناس اللي خدامين. هنايا القراعي ديال العطريه ولا ديال اي حاجه بغيتو ديروا الزعتر ولا اي حاجه عندكم تما. كاين فيهم بزاف الاشكال. بالنسبه لهاد لي بواط ولا هاد الرونجمون كيبداو من 15 درهم. كاينين ديال جوج، كاينين ديال 5، كاينين فيهم بزاف ديال لي طاي. بالنسبه لهاديك ديال 4، هادي كدير 25 درهم، فيها 4. وكاينه ديال وحده كدير 13 درهم، حتى هي زوينه. ممكن ديروها في، ما تخليوهاش غير للكوزينه والعطريه، ديروها في بزاف استعمالات. تحطوها فوق لا كوموند، ديروا فيها قطن ولا لي كوطون ديسك. شوفوا نتوما علاش تحتاجوها، شنو اللي تبغوا ديروا فيها. كدير 13 درهم. كاينين بزاف التشكيلات. بالنسبه هنايا كاين هادو اللي فيها جوج. هنا لي بوبيل حاشاكم. هنا لي زيتاجير ديال الحلوى. هنا كاين هاد البلاطو ديال لي كوطو لي كويير، كديروهم كتنظموا بهم وكتخشيوهم في التيروار، كيبقاو مجموعين وباينين. هنايا لي بو ديروا فيهم شي حاجه و شي نبته ديروها في الكوزينه. هنا لي بواط ديال البلاستيك. بالنسبه لهاد الرونجمون ديال الوليدات زوين تا هو في الصراحه، كيدير 150 درهم. يمكن لكم ديروا فيه لي شوسيور ديالهم ولا لي جوي. زوين، كاين فيه الشكل ديال البنات وديال الولاد. هاد القريعات ديال الزاج هما غزالين، كيجيو نديرو فيهم البسكوي ولا لي بات، الحلوى، فقاس، اي حاجه بغيتو تخدموا بها تخليهم فوق البوطاجي. هاد الطبيصلات حتى هما زوينين، كاين بزاف الاشكال. هنا الكيسان، كاين ما يتشاف البنات، ضروري ما تدخلوا تعجبكم شي حاجه وتشريوها. كما قلت لكم ثمن مناسب. هنا القراعي ديال العطريه، وكاينين هادو كلشي كيعرفهم ديال البطاطا والبصله. بالنسبه لهذيك النواق ديال الديسير، حيت كتكون مقريه باش ما يخسرش الديسير، ومنفسه من جناب، كدير 300 درهم، حتى هي زوينه. هنا هادو لي سيبور ديال الحلوى، الكيسان، القراعي. هنا هادو ديال البلاستيك. كاين ما يتشافى البنات، غير اجيو ليه وما تعكزوش. بالنسبه لهادي كلها بورسلين، والغلاقه ديالها هي اللي بالبلاستيك، حتى هي زوينه. جاني الثمن مناسب. هنا كاينين القراعي ديال العطريه، وكاين ديال السكر واتاي. هنا المقالي. هنا هاد لي فاز البنات كيشعلوا بالضوء، كتبرونشيهم وكيشعلوا بالضوء، كيعطيو واحد الضوء غوز. هنا عاوتاني هذا ديال يمكن لكم ديروه في الحمام، ديروا فيه لي سيرفييت، بابي جينيك، اي حاجه تبغيو تحطوها فيه ديروا ديكوريو بلي فاز. كدير 130 درهم، زوينه، ما كتشدش بلاصه كبيره.
هنا المقالي كلشي كيعرفهم لا مارك تاتش. هنا لي مول ديال الزاج ديال الفلون، كيسان ديال اتاي. بالنسبه لهذه كدير 120 درهم، هذه 110، معروفه لا مارك. هنا كما قلت لكم كاين المقالي، كاين كاع لي طاي ديال المقالي من الكبيره للصغيره، مختلفين في الثمنات. كاين 90، كاين 100، 110، على حسب كل وحده ولا طاي ديالها والثمن. بالنسبه لهنا كاين لي جو، كاين الكيسان لي بلاطو. هنا داير بلاطو ديال الزاج. هنا كاين هذا الطويجين كبير ومعاه طويجنات صغار بحالو. يمكن لكم الكبير ديروا فيه الحلوى والصغار ديروا فيهم الفاكهه، كيجيو زوينين في الطبله. هذا بلاطو ديال المرايه. كاينين لي مول ديال الزاج. هنا كاين هذا الشباكين اللي كيداروا في الكوان بالنسبه اللي ما عندوش لي سباس بزاف في الكوزينه، يمكن ليه يدير هذا الشبكه في الكوان. كدير 120 درهم، فيها الكري وفيها البلون، زوينين. ديما تيكون عندنا واحد الكوان في الكوزينه متعرفوا ما نديرو فيه، من الاحسن تجي فيه هاد الشبكه. هنا كاين هاد لي بواط ديال الخبز. هنا كاين البرامي في الغوز من الكبيره للصغيره، حتى هما زوينين تقال. واخا كتشوفهم بحال هكا صغار راه كيهزو. هذا البلاطو ديال السيراميك. هنا ديال المرايه. كاين لو شوا البنات في الماعن، غادي تحيرو في الصراحه. هنا هاد لي فاز كيديرهم في الكوزينه. لي مول ديال الزاج هما لتحت. كما قلت لكم كاين ما يتشاف، انا عجبني بصراحه. ما كاينش شي محل في كونيطره بحال هكا كلشي مجموع فيه. هنا البرارد، الكيسان، لي ترموس، المقالي، لي كاسرول. هنا البنات كاين هاد البلاطو ديال الزاج. في الصراحه خاصني ندير لكم شي نهار شي فيديو نصايبو شي وحدين نجربوهم نشوفوا كيفاش يصدقوا، علاش لا، ساهلين كيجيو زوينين في المنظر. هنا هادو ديال العود 50 درهم. بالنسبه لهذا المحل البنات ما حلش بزاف، يلا شي 15 يوم ولا 20 يوم باش حل، باقي جديد وكيدير حتى الفرارن. هنا عنده فران جينيرال. هنا كاين لي بلاطو ديال الزاج، كاع داكشي ديال الزاج كاين هنا. هنا كاين هاد لي زونسومبل ديال لا سوب. بالنسبه لهاد لي سيبور ديال الحلوى كيجيو غزالين، كيجيو زوينين في الحطه.
كاين هادو هكا، وكاين هاد لي بلاطو زوينين ما تحتاجهمش غير الحلوى، ديروهم حتى فوق لا كوموند عندكم، ديروا فيهم لي بارفان كيجي زوين. كاين هاد الطباس للسيرفيس ديال الفيرزاتشي كيمشي مع داك الطاجين حتى هو زوين. انا فيما كنجبد الفيرزاتشي كنتفكر عبد الله الزروق. كنبغي نوجه ليه واحد التحيه، ونبغي نقول ليه لاشين ديالو كتعجبني بزاف، والله يكمل عليه. ضروري غتكون كاملين شفتوا داك الفيديو ديال الفيرزاتشي وبو دبانه، كيعجبني عنده داك الفيديو تبارك الله عليه. عنده لاشين زوينه، محتوى زوين، كنوجه ليه تحيه. هنا كاين هاد الطويجنات ديال الزيتون ولا ديروا فيهم الفاكهه. هادو لي زونسومبل ديال لا سوب. هنا لي بونبونيير، طويجنات، لي بلاطو ديال الزاج. بالنسبه لهنايا كاين داك الديفيوزور ديال الريحه اللي كنديروا فيه ديك العويدات، كيطلق لنا الريحه في الدار، كتبقى الريحه زوينه في الدار. كيدير 80 درهم، فيه جوج روايح. هنا كاين هذا زوين ديال الكوردون، كتوركوا عليه بحال هكا وكيجبد لكم كوردون زوين، كيدير 15 درهم. هنا كاين هاد القراعي ديال العطريه ولا ديال الاعشاب منسمه، يمكن لكم ديروا حتى السكر واتاي في هادوك الكبار، فيهم 3 لوينات كيديروا 330 درهم. لتحت كاين هادوك الكبار. هنا كاين هاد البلاطو ديال الزاج حتى هو غزال. فيه قريعه وفيه فين ديري له الماء. هذا كيدير 110 درهم. كاين بنيتات، كاين وليدات. هنا كاين هادو ديال الكبار، بالنسبه اللي كيمشيو للخدمه كيديهم تيتغداو في الخدمه، يديو معاهم الماكله. فيه هادي بواب، وفيه هادي كبر منها شويه، وحده يدير فيها الغداء والاخرى للديسير. عاد كاين البلاصه الفوق فيها قريعه زوينين. كاين هاد الكويسات ديال الطرموس. هنا السيرفيس ديال القهوه. كاين هذا زوين ديال جيل نيطويون. ها كتحطي يدك كيخرج البرودوي، كيدير 130 درهم. زوين هذه عجبتني. هنا كيبان لك البرودوي واش قرب يسالي. كتخدم بالحجر.
داكشي كله ديال لي بواط ديال الماكله. ردوا البال البنات ملي تبغيو تاخذوا لي بواط ولادكم، راه كاين لي بواط اللي كيدخلوا الميكرووند وكاينين اللي ما كيدخلوش، حيت ضروري في ليكول كيسخنوا ليهم الماكله ديالهم. ديال الزبده بلاستيك، هنا كاين بوينات تقال كيتسدوا مزيان. هادو مقادير 7 وجوه، باغا ناخد ديال 4 هي اللي عجباني زوينين. البنات شكون اللي عنده بحال هادي ومجربها يخلي لي كومونتير يقول لي كي دايره. كدير 130 درهم. زوين مقالي ليمون ديال الكيك. هنا طحانه ديال القهوه وديال العطريه، زوين الشكل ديالها. لي باتور كدور فيها لي كوطونه. هادي كدير 145. كاين هاد الشكل بحال غير هادي كويته منجله. هنايا بابو شجر صغيور. طواجنات زوينين. هنايا مبخرات. كاين هذا ديال لي كريب ولا لي بانكيك 65 درهم. كتعمروا وكتبداو تكويو. تخدموا حتى لي كوب كيك. كاين هذا البنات موضوعكم البنات. هادو لي بيسكوي ديال المعاني ماشي ديال بصح. هادوك القرعات اللي وريتكم قبيله لي غوز كتعمروا بهم هكا وكتحطوه في الكوزينه باش ما يبردش لكم البيسكوي ديالكم وكيبقى ديكور زوين. هذا الشكل يلا معايا الفوق. ضروري الفوق غتعجبكم وكلشي غيعجبو. فيه داكشي ديال 5 دراهم زين. يلا معايا. هنا البنات كاين كلشي ب5 دراهم. داكشي زوين غادي يعجبكم. يلا باش تشوفوا معايا. هنا كاين داكشي ديال لي بيجو الميك اب.
كاين هذا البنات، كاين اللي كيديروها يغسلوا بها وجههم، وكاين اللي تغسلوا بها حتى لي بغوص ديال المكياج. باش كديروا الفون دو تان كتغسلوا بها، كتغسل مزيان. هنا صابون برودوي كوزينه. كاين هاد البنات هاد القريعات هما زوينين، ديروا فيهم داكشي اللي كديروا الماسك لوجهكم، الحلبه مطحونه ولا كاع داكشي اللي كتخدموا به. كيبقى في قرعه الزاج حسن، يبقى في القواعط ولا يبقى في بلاستيك. هنا هادو ديال الزاج. هنا البنات كما كتشوفوا كلشي ب5 دراهم، كاع اللي كاين هنا ب5 دراهم. The Bluetooth device is ready to pair. هنا لاغدواز، لي كرايون دو كولور الوليدات، لي بانسو، دونتيفريس الومنيوم. هذاك البابي اللي كيديروا كيفرشوا في لي بلاكار ولا كيفرشوا في لي زيطاجير ديال الثلاجه، حتى هو 5 دراهم. شكون باقي عاقل على اوراق مزدوجه، ها هما في الالوان، بالزرق وبالحمر. كاين حتى هادو كيديروهم في الثلاجه في البلاكار. هادو لي بواط بلاستيك. هنا المعينات ديال البنات الصغار هادي، نديرو فيها لا سوب ولا لي كورنفليكس. 5 دراهم. هنا كما قلت لكم كلشي 5 دراهم. غسلات كريطاس. هنا قراعي ديال البلاستيك. هنا ثاني كاين الكيسان غسلات. هادو البنات زوينين، هادو المدلك انا خديت منهم، صغيور وزوين في الخدمه، حتى هو ب5 دراهم. هنا ليغو عندك شي داكشي ديال لانيفرسير عنده. بالنسبه للوليدات اللي كياكلوا في ليكول اللي تيتغداو تما، كاين هنا الانفاس، لي فورشات، لي فورشات ديال البلاستيك. هادو زوينين غناخدهم الادم، كيداروا في لاشومبر وكيشعلوا في الليل، كيشعلوا بالضو، واخا تيكون الضو طافي هما كيشعلوا بالضو. حتى هما 5 دراهم. زوين هادو الوليدات.
فيهم شكيلات. هادو البنات كاين هاد لا ديزير بالنسبه اللي عنده شي سالامونجي سامبل، السقفه هادي كيبدل الديكور ديالها ولا يلصقهم حتى في الحيط. هما دايرين لك هنا فين يدارو، كاين اللي كيديرهم حتى في الكوزينه، كتحيدي لهم اللصقه ويلصق. كاين فيهم بزاف الاشكال، ها هما شحال من الاشكال عندهم. كاين هذا كيبان بحال الرخام، كيبان لكم مزيان ياك؟ كاين بزاف التشكيلات. كاين هاد الكيسات تا هما 5 دراهم. كاين هنايا قرعه ديال الوليدات، لي بواط. هنا عنده ليمون ديال الكيك ولا الكيك. هنا لي غون، لي تروس. هنا لي بسكويت. البنات هاد اليامات غنشارك معكم واحد البسكوي غنديرو الان نصايبوه في الدار، كيجي زوين. هنا هاد الكوان خاص باتاي و القطنيات لي باط الشعريه. هنا لي شيبس. هنا مايونيز كاتشوب في الخل. الخميره ديال الحلوى. كيما قلت لكم تقدروا تلقاو عنده اي حاجه بغيتوها واي حاجه احتاجيتوها غتلقاوها في هذا المحل بلا ما تبقاو تدوروا بزاف وديروا قوه الكورس، تجمعوا كلشي في بلاصه وحده. هنا عاوتاني كاين داكشي ديال الكونسيرف، الطون، العسل، الشكلاط. هنا كاين لا كريم فريش. كاين فين كيتعوموا الوليدات الصغار، كيلصق كيجلسوا هنا كتغسلي ليهم. هنا تحطي البرودوي باش تغسلي ليهم، ملي كتساليو فيه كتجمعوه. ايوا البنات
البنات هنا غيكون ديال الفيديو ديالنا اليوم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم ويعجبكم المحل ويعجبكم الميزات اللي كاينين فيه، وان شاء الله ما غنطولش عليكم الغيبه. وما تنساوش بحال ديما ديروا جيم، هبطوا دابا ديروا جيم اللي عجبكم الفيديو، وبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش نكبروا القناه ديالنا ان شاء الله. وخليو لي كومونتير زوين بحال ديما بحالكم. ما نطولش عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.